عزيزاتي المتتبعات، صباح الخير عليكم. اليوم الشيف روز لطبخ الحلويات. جبت لكم وصفة، يعني وصفة مجربة، يعني للناس اللي تعاني من السعال، يعني الكحة، سواء الكحة تاع هكا تاع البرد ولا الكحة تاع الحساسية. يعني هذه مجربة 100%، يعني من ضربتها سيحملها. انا كيما انا كنت بالحمل وكانت جاتني هكا دوش وضربني الريح، وديجا انا عندي حساسيه. شفتوا اللي يكون عندهم الحساسيه غير يضربهم الريح يولوا يكحوا. وكل هذيك الكحه تجي غير عند هنايا عند الرقبه برك، هنا عند تقريبا هنايا عند الرقبه برك تجي عند القرجمه كيما نقولوا، وتحكم غير في الليل ولا في الصباح بكري من يكون الحال بارد. بصح انا كي درت وراوني هذه الوصفه وحده يعني عزوج كبيره، يعني ربي يحفظها، عندها 91 سنه ولا، عطاتني هذه الوصفه المجربه. كي درتها الطبيب كي رحت له قال لي درتي، يعني في 14 سنه ولا ما عاودتش عانيت من هذه الكحه، يعني خاطرش كنت نفوت شحال مره ولا ديري الدواء بصح والو، تعاود ترجع لك كيما كنتي. سورتو الاطفال وسورتو داكشي ما يستحملوش الكحه، ماشي السعال، ماشي كيما حنايا شويه الكبار. عندي انا هذه الوصفه، انا المراه هذيك قالت لي ديري، تبعتها، قالت لي روحي حكمي بصله هكا حمراء، لا قالت لي لازم البصل الاحمر ماشي بصل يعني الابيض، ولا لازم بصله هذه الحمراء. قالت لي تكون مليحه، قالت لي قبضيها كيما هكا، يعني قالت لي قسمي منها شويه ولا حكمي وحده صغيره ولا هكا. قالت لي بصح لازم ثمثم في الليل كي تبغي ترقدي لازم تستعمليها، ماشي تخدميها وتخليها على خاطرش البصل يتاكسد. قالت لي وحكمي، قالت لي جيبي رابيها في مغرف كيما هكا، شوفي المغرف هكا، قالت لي ورابيها ثمثم هكا كيما نقولوا حنايا، هي نحوسوا على الماء تاعها. حكمي البصله اللي تحسيها يعني مزيره، يعني كي ترابيها يجي فيها الماء هكا كيما راني ندير كيما هكا. سورتو الناس اللي يعانوا من الحساسيه، يعني مجربه 100% هكا. قالت لي صفي، تحكمي هكا اللي تصفيه بهذاك اللي تصفيه هكا، تنحي كاع هذاك البصل هذاك الزياده، هذاك تخلي غير الماء هاك. قالت لي ها الماء هذا، قالت لي يا ديري فيه قطره تاع عسل اللي ما يستحملوش كيما الاطفال، يا هكا شويه تاع سكر يا شويه تاع بصل، يعني في هذا المغرف ما كان لا تبدليها، وتكوني مفرشه الغريان ولا يعني الطفل ولا الطفله ولا نتيا تكوني مفرشه يعني مدفيه روحك. كيما الكبير يستحمل يشربها، يعني ثمثم تشربيه، واذا ما استحملتيش ديري فيه قطره عسل حر يا ديري فيه شويه تاع سكر وثمثم شربيه، ولا ثم عطيه للغريان ثاني يشربها، ولا الصغار هذو، وتغطي ولا غطي الصغير نتاعك ورقدي حتى الصباح. لازم تحمي شغل كي نقولوا حنايا شويه تعرقي، قسما بالله لا من هذيك الضربه ما تزيديش تعاني من الكحه الى الابد. مجربه. هذه مرة عندها 90 سنه، ماشي تاع وحده هكا صغيره ولا. قلت لك الطبيب، انا كنت بالحمل وكي رحت للطبيب قال لي درتي، وسورتو الشيء اللي بغيت تكون بالحمل تكون كي شي يصرالها. ونتمنى هذه الوصفه نتاعي هذه تاع البصل الكحه، يعني تجربوها وديروها لرواحكم وديروها لابنائكم، وان شاء الله ندعو لهذه الشيبانيه، هذه العزوجه هذه الكبيره، يا ربي يطول في عمرها ويعطيها الصحه باش نستافدوا من هذا الكبارات. ونتمنى تدعموني بالايجام وتشاركوا في القناه، والى الملتقى باذن الله.